my bitches with dime fingers. Real niggas fingers on nickel plated non-triggers. Most see my enemies defeated. I catch them while they. Redoutez-nous. First comment, first view. في بلاد النادل ماما وفاك الميديا يرحم عمي سيستم فاسد في بلاد المال الكاسد غلام ينباع والقطوس لعبها اسد في بلاد الحسد سلف وصار عدهم ما قد محلية صافي فما اللي لوميناتي واللي معاه صديق حكومة رجع كريدي حبوا كلام النبي فما في شعبي تقي فما العين بي فما الحمائشي فما اللي خرشي فما اللي خرشي فما اللي خايف فيه اسلام طلع فيه يا عبسي او سبك. عصام العبسي، عصام العبسي احلى قمح واحلى عصام العبسي واحلى رجال القمح. وتو باش نحط غنيتي يا عبسي برا امشي صاحبي اعمل طلع على ال privé نتاعك، راني حاجتي بيك صاحبي اللي تعمل فيه انت اكثر من اللي نعمل فيه انا. ال open mic متسمي على الكوكي وعليك انت ومن بعد لعبدو لله. برا خويا عمل لي طلع عايش خويا على ال privé نتاعك، عمل لي طلع يا عبسي على ال privé صاحبي اللي تعمل فيه انت اقوى من عبدو لله. ديما رانا صاحبي ما ننكروش العشره وفي الدنيا وفي العالم جمله. عبسيوس احلى عصام العبسي. كاميرا cachée. وين ال open mic؟ اسمع مقويه الفازه كان يطلع العبسي ونيكلنا freestyle، كان يطلع العبسي ونيكلنا freestyle في الزبي تو بالرسمي بالرسمي ان شاء الله. احمو الحيوت ديما هادي بن ناصر ديما وجد فينيكس. يا رهود. اشرف عبسي قمح حاجه اخرى راهو غنيته هو وسيفو مصطفى وال groupe جمله. امشي نحطها توا. شبه العنكور، no العنكور الشبالي ما شبه لحد صاحبي انا. الله غالب الولاد، الله غالب. انتفاضة هذا. هاي شكون open mic، هاي شكون open mic طالع. سمعونا شوية راب الولاد، شوية لغة، شوية دنيا. نور كحلاوي يا معلم عايش. قهوة كان يجي رادي بالرسمي، الرادي خرج ما عادش ال groupe. حطنا العبسي هو سيفو كلام قاعد. امشي نحطها، امشي نحطها. هيك على جبنة افيرو اي على الزبي عاد. حطنا القمح يا امشي نحط القمح خويا، امشي نحط القمح على خاطر قمح راهو مطلع برشا رجال راهو يا ولادي. Only you can tell him. هذه راني مغرومه بزكمها الغنية على الاخر هذه نتاع groupe القمح بالرسمي. قمحي لا ينقسم سيفو motherfucker كحلة يا معذبهم فينيكس باب جديد. يه يه. ايه احلى سيف، احلى واحد حل معانا ال live، اول rappeur حل live. ورا بتجي هللويا هللويا. بويا. ايه شكون ال open mic اليوم معانا؟ وصلوا فيه، شوفوا وين وشوفوا عليه، شوفوا سبير كيفاش الشيطان شمله مسخه ما عرفش يقري وقمحي واخد برجاله. هيا open mic ماما شكون؟ كان نشوف انا من اقوى ما سمعت في clash او الراب الصحيح ولا حاجة اخرى. وين الرو وين يا ماما وين؟ كحلة علاش تخرج لاف مع بخور؟ ربي يهديك مالات. سفر هناك في حيط على ما زالش يسبهم راهو. بالرسمي يا سلومة والله العظيم. يا عبسي يا عبد سلام بالرسمي كان موجود يا عبسي، يطلع معانا خويا. مش زواج. لما لحلك فيها ترشي الراب سوق ودلالة راب تونس ولا مرشي امسي خرشي امسي بوجدين كنا صيادة هلا غالب كانوا فين. راسي قلبي قاسي عقلي قاسي اشياء ما هي كواسي في ماني ناسي قلبي رفع راسي قلبي قاسي عقلي قاسي اشياء ما هي كواسي في ماني ناسي. مازال باش يسبهم، مازال باش يسبهم اكثر من هكاك راه. ياسر قبيحة الاغنية هذه. تشوف واحنا نسوقوا في الموسيقى والموسيقى الكاسحه للنفاق وانت مش شفيقه حكايات انت ماتيها بريك هيا مبك واحمل في ظهرك لك والكاس مرخ وقت الشك على المتوسط وانت مجرد فصل مع تحسين الحسن يفهمك انت والوصل بعد كلام كسر بعد ما تحشى ومشي فيها صغير زرت لهوانا لما نسكر. ولاد باش يطلع معايا live تليفون بالعرض ويحط switch بالعرض و freestyle only. لا سلام نسمع على خير، freestyle بركة. انا باش نطلع عيني كنا freestyle باش نعملوا قاعدة نتاع رجال ضحكه وجو والدنيا وعارف. freestyle only عايشكم. تليفونك بالعرض صاحبي راني امبيتيتك انت ما قبلتش. درويش يا عمر، تليفون بالعرض درويش يا عمر، rotation. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الالف ان شاء الله. داندا وستيفلور يا جوهر oui ماما oui. يا رويسي يا عمر حط تليفون بالعرض يا رويسي. هو العب هو احلى عصام normal عادي. قاعد عاصمة عاصمة فينيكس صح ماما. هو اللي حبنا نزبنا فيه. عاش اخويا عاش، صحة ماما. وين الرجال يا شباب ماشي بالمايك اليوم؟ جمع stop stop يا كحلة. وين stop stop في الكحلة TV صاحبي. شكون اخويا؟ ان شاء الله ان شاء الله بحول الله باذن الله باذن الله فما ال Empire بالاحسن Empire باذن الله ان شاء الله في اخر الجمعة هذه بالاحسن Empire، وفما كلايبي بيجي وهو come here come on كلايبي بيجي وسيف بلي دوغ، سيف بلي دوغ وكلايبي بيجي ان شاء الله على قريب باذن الله. سيف بلي دوغ وكلايبي بيجي وال Empire، ونطلعوا العبسي ان شاء الله باذن الله. العبسي اللي كنتوا تسمعوا فيه توا open mic، ظهر لي ما فما حتى حد no exit يا ال Empire، ظهر لي ما فما حتى حد يحب يطلع في ال open mic اليوم. مش مشكل، جوكم احلى جو. كلها ظهر لي حليت retard، انا مازلت الدنيا عندي شمس الله غالب. خدمت وعملت live مع ال MC Sniper، واللي فاتوا MC Sniper يدخل على الكحله TV يتفرج فيه. الله غالب الولاد ما فما حتى حد يحب يطلع. نسمعوا الكاسترو ما يسالش، نسمعوا الكاسترو. نتشكرها تزكم هذا. I believe this lie is responsible for the suffering of men everywhere. جيب لنا مستر مصطفى موجود كحلة TV صاحبي، تلقاه مستر مصطفى. ادخل على كحلة TV تلقاه مستر مصطفى. Yeah. بالله برسم ميمتكم اللي تعز عليه ميمتو ما عادش يقول لي تاقي 13 هذاك، برسم ميمتك ما عادش حتى حد يقول لي طلعوا معاك في ال live، خاطر ما حبش، وانتم تعرفوا اللي هو ما حبش، انا ما حكيتش معاه. صاحبي راهو انا ما نشحتش في الرجال بدليل، والرجال تقول حاضرين اخويا اللهم صل على النبي تفضل، اما مشيت زبر ربي معاه من الاخر، معناها هذاك راني انا ما حكيتش معاه، حكيو معاه ولاد حومته قال لهم لا ما نطلعش، نمشي انا نقول له براس امك اطلع. هادي يا شيخ الوي والزبي كلهم تدخل الرجال عباد جدد ولا ما فهمتش انا شنو يجيب لنا البسيكويم يا ولدي؟ يا تدخل كحلة TV تلقاه البسيكويم، تدي شبيه العباد، فما برشا عباد جدد مازالت. غادي يجي البسيكويم وعمل live ونك freestyle الراجل، ادخل كحلة TV ماما. مانيش نسبونسوري، مانيش ندفع على الزقمه فلوس، خلي الزقمه معروفة تمشي underground. شكون اللي تحكي معاه يا نادي؟ MC بابي ان شاء الله حتى سي contact. مش ظالم سبيتو قلبي على الكرة شديتو واللي خالطنا يتسال. مسكوت oui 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 oui. انتو معاك حبيتو مش ناسي كي نسيتو. الحمد لله يا سومة عاش خويا خالد. سيكوي موجود وفي الكحلة TV يا جماعة. بالله كيف فما شكون عنده اللي نتاع كحلة TV يهبطولي بالله، خلينا نهبط لكم ولا اللي عنده كحلة TV. الله غالب يا عبقور، الله غالب يا عبقور. بريك الماما نتبع فيك من قبل ما خلصش عليه. موجود صاحبي كحلة TV تتختار. ماسكازيانو باش يجي، حكيت معاه راه حكيت معاه ساعتين انا وياه قبل التليفون. نوع قلبك. فور ديسكورد صاحبي. هاكا مازالوا يحكيوا بلغة التلامس، مازال ما يحكيوش بلغة كحلة TV. ايه نيجا. كحلة وينك يا ابن ولد الحاج؟ بالاحسن Empire. بالاحسن Empire مازال كلمني الاولاد ان شاء الله في اخر الجامعة معانا باذن الله. اما حشيني رجال الوي وبرجوليه رجال. رجال الوي وجماعه الوي وكنا حشيناه برجولية. صنفور كي سب امور جدية وزب يسب فيها على بعضها والتونسيه وعلى بعضها، الحمد لله ما جبدناش. طلع معانا live خويا ضحك ولعب وشيخ وخرج على روحه. احلى صنفور، ما سبناش يا خويا، بيت ما حلانا، خرجنا ديما بقدرنا. فما شكون اللي يتعمل عليه، يحبوا كان اللي يتكمل عليه، ماشي بالو باللي جمل الحشيش، هذا تقول قريب يولي وشو كي جوجك تزين، علاش باش تحكي لي انتي ماكش كيفي، حب يقول انا كيف وانتم الحوش يولي بيتي معلي، بيتي معلي معاكم علي حبوني مثلكم، خلي برشا وتفركم شبعكم حضر التأليف. وسيم شنو حطيتي وسيم؟ الكل شديتو واللي خالط ما يتسلس، انتو هكا حبيتو مش ناسي كي هزيتو تو قريب باش تخلص، مش اللي سبيتو قلبي عالكل شديتو واللي خلط ما يتسلس، انتو هكا حبيتو مش ناسي كي هزيتو تو قريب باش تخلص، تو قريب باش تخلص، قريب باش تخلص، مش ناسي كي هزيتو تو قريب باش تخلص، تو قريب باش تخلص. وين الزهرة وين قوس كبير وين؟ الكل والتو عطيتنا ال top five نتاعها. ما نعطيكش ال top five صاحبي، انا ما نعطيكمش top five. مستر براون كيفاش ان شاء الله صدق، علاش لا؟ وقت لي شاء ربي. فما حاجة هبط على ال profil نتاعي نتاع جيجيا ومع الاولاد الاربعة، وظهر لي فما contact مع جيجيا ومع نفس الجماعة اللي عملوا مع ال freestyle هكا، هبط على الفيسبوك نتاعي. ان شاء الله راهو contactيت معناها شكون منهم الاولاد، وقال لي خويا نلم الرجال ونشاورهم ونطلعوا live مع بعضنا، خاطر بالرسمي live freestyle نيك في الراس على عالمي على الاخر. ما حب يطلع حد خويا bientôt باش نعمل فازة كيفك من قطر. اعمل خويا فازتين، مش فازة، اعمل فازتين، خلينا نطلعوا الشبره خويا. غالي باش نعملوا freestyle مع الشبره ونصلحوا الناس الكل، حتى الشبره غالي عنده connexion مايكا. bientôt نعمل فازة كحلوش يا معلم امير يا خويا، عايشك ربي فازة. ما يحملش اللي كبيرش بالله. اللي قال لي قبيلة شنو قولك في فينيكس خويا وعشيري وصاحبي بالرسمي عشيري وخويا راهو فينيكس، راهو من غير ما تقول لي شكون في فينيكس راهو عشيري. freestyle ليك في الراس، no freestyle زبور صاحبي. انتم ظهر احمد كلها خافه من لب المايك اليوم، ولا شنو هي حكايتكم يا ولا مخر؟ الزبي وليد الحل في ال live على فيسبوك نتاعي يعمل فيه اكثر. نكمل لكم فينيكس ونسكر مال الاولاد. والبيرة اللي تبول من قبيح للتكسير كحلة عايش كحلة. يا الشبرة، يا الشبرة شنو هي حكايتك اليوم؟ يا شبرة شنو هي حكايتك اليوم ساعة؟ والله no answer يا شبرة. احمد بلال، يا احمد بلال تدرك احلام قديش نتصبر على رجال. مازال بكري كحلام. يسمع شوف الرجل عندي صاحبي، نتصبر صاحبي كان عجبك بونوي صاحبي، نمشي الرجل عندي ماما برا نيك مانيش نتصبر، اما برا ليتك زينة صاحبي، برا من ماي زير على الزر زيد لها يا كحلة. أنا ما موجود خويا، أنا قاعد، أنا ما سلام. decline صاحبي decline والله مستر من اخو الاوسط. اعطيني profile ويا ستي، اعطيني فيسبوك وخويا نحكي معاك. يا اخي شبيه بدي ما خمم في حد كحلة والله تكلاسة في الراب سيء. يا احلى بلدي خويا، ربي يعينك وربي يبقى عليه ستر. طهورة وينك يا طاهر؟ ça fait longtemps يا طاهر. ساعة كعلى ساعة بس يا خويا. صبرا كان. اسمع برجولية، حسيت لي فما connexion فارت، عندك مشكلة صاحبي يا شبرا. قال لي فما ولاد دخلوا جدد في الوي ولا يامات ولا بالرسمي، فما لغة مش عاجبتني الجملة زاد، فما بالرسمي فروخ كي الزبي. bon الحمد لله ما غلطت حد ولا سب ولا خرج عن الموضوع، اما قاعد فما فرق ما عجب الزبي. يا كحلة يا غول عاجب. وانا مستر بلاون من اخر اسبوع يا صدقي والله لا عندي فيسبوك وصعب تعطيني فيسبوك وتنجيبوه خويا. ايه سيئوب سناب سعد ايه. على رجلته في الفيسبوك ورجلته في الدنيا وتربيته قبيح ياسر في لسانه خويا، ياسر قبيح ياسر سلعه. ما هو عاقل على قد ما ربي عطاه. يا ودي في الموزيكا عبد اخر، يا ودي في الموزيكا عبد اخر، وتحكي معاه راه يا ودي محليه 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 على الاخر. الكل تعرفوا الشيء هذا، العباد الكل تعرفوا انسان متربي ومريقل وكل يلموا الكل في الدنيا يخرجوا في الستيل هذيك هي تجيك. انسان متربي. صباح خير على السلامة، شنو احوالك؟ يدي محليه على الاخر. خويا شما من بكري دخلنا بعضها ما حبيتش تتعدك تشوف فيها ولا مرتين ثلاث مرات. فما برشا اولاد بعثوا des invites وما نجمش ندخلهم، فهمت شنو هي الحكاية بالضبط؟ انا سكرت الويفي عاودت حليت تعديت كان يسمع فيا يسكر ال données ولا الويفي ويعاود يحل نتصور تخطف. اسمع فما قبل الزب قبلنا في الويو وقت اللي كان فيه 50,000 عبد نعملوا في 600 vues 700 vues، توا في 140,000 يدخلوا 100 يتفرجوا واشترى مش اشترى معناها 2 3% كي الزبي ما يعرفش منين جاو. قبل كحلة ما كانش العباد ماخذ الهف على ال groupe، كانوا ال 600,000 يمشيو يتصبوا في واحد برك يتبعوه. توا برشا عباد عرفته اللي هو groupe actif وكل شيء، يوليو 600 يتفرقوا على 6 من الناس، واحد يتبعوه 100 الاخر يتبعوه 100 الاخر يتبعوه 100، وانت جاتك ال période الاخرانية. انا اسمع ماما اللي باش يخرج على الموضوع باش ناكلوا ونهزوا سقيه راه. فما برشا لغة نتاع رجال متشمرز. كما دخلت البارح للوي باش تولي الزبي تعرف تتكلم وما قال لي. انا هاني شفت يعني في اللغة. بالنسبة للاولاد اللي معانا لهنا الكل كلها يعني بالقدر. عصبه على الكر اللي مشي يعمل الحكاية والزبي راهو يتنيك من ال groupe ويتنيك من ال live ويتنيك من يسيبوا على زبوبنا. خلينا نيكو الضحكه، نيكو قاعده. تحكي زكحله انت من بكري تحكي على طفل حل فيديو شكون وشنو واش فيه الفيديو اللي حل. يا ودي ليه نحكي عليه commentaire يا اخي؟ ندخل نتفرج ما ندخلش نتفرج انا يا ودي نيك live ونسرح انا نيك مخدة على روحي. ليه الكل ت respecter لهنا وعبيد بالخضر وجو ما ليه فما واحد قلقني ما نخرجش على الموضوع. ماما اعطيني freestyle على الطاير يا حوت. ياو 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 نعطيكم هذايا من غير instru بعد نحطوا ال instru. يا خويا مثال. ايا وجيك البلي على وزني تفعل لي في الظلمة الراب تسلل لي فنحني لي ملي اما شابرا اللي وقف قدامي تخضرمي وسط اللمة فتياتكم تترمي لحديث الصاندي شابرا جون ديباندي في الليل يعس عليك وفي الصباح يخدم في شانتي طولي مانتي الحديد متراني في الكارتي كن جوع ان شاء الله تلقى من الحم الشورتي fake reality والحكام اللي تفالتي يا العزوزه وجعولي راسي زيد شالتي تحنولو هولو هولو تولي ستارة كيما البالتي كان جيت قاضي في البلاد يا الحكومة توارتي تسخفو ربي كلاسيكم فو مايكرو مشرفو flow كيما الكونغ فو يو نحاسكم فالسو والضو مانيش مخلصو هذي الماسو حما القص وحرو يخلصو يو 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 يو. اي اسمع اللي جاي واللي يقول راهو جايبها لغة الكوكي دا teacher راني نعمل له block. انا قلت لكم رد بالكم اما تو تدامونا. ما ولاد عندهم هكا اللغة جابها لغة فلان وفلتان. خشع الضوء خشع الضوء باش تبدا الدنيا جاونا باهي صاحبي. حتى انا بديت خلاف عندي. يا مرحبا بالرجال الجملة، مرحبا واللي جاوا معانا. شاب راب للراب و dédicace للاصحاب. Put your hands up. Put your hands up motherfucker. Put your motherfucking hands up nigga. يا شوف الدرابونة ديما الفوق، ايه الفرق بين ما طولوه اللي طبس باش يحفر لي تيم من تالي تحاطلوه عجاج بالحومه جامي شي خطنا نباطلو ما نتكيفش لا فيون خاطر العروق يزاطلو حوس تفهم تشوف الوحوش في الشر يكببوا عايشين عيشه VIP خلينا لحنش يتعذبوا عباد عاشت في الحبس normal وجهك يشاطبوا دخان ديما طلع من البخور عينيك يضببوا زلقه فلقه بلاصة ما تلقى قعدنا حلقة دوره درقه كبيرة عركة سلاحي في ورقة نقص السرقة بين فرق العدو وبرق كلامك تحرق قدم بركة قلوبنا زرقه شيفو ورقة ضربه غرقه ايزي ندموا برشا حبت تكزيستي دخلوا للحومه تقدموا pistolet في راسك انت ديما غير ما تقدموا شبره معروف في كل بلاصة برشا ناس تصدموا قدامني بانوا بهايم بالفلسه الفلسره معدموا شبره زيد سكوبر بلاك toujours في كاسر family كاغ قروي كاسر family منصورة سي جي ارمي ما تكونش من اللي الزنمي اجا ادخل للعالمي sexy girl بنات تعشقني قص الضوء كسمي شبره شر انتشر الشر محاصركم partout شر 11 راجل تتجهر شري خلى مارتو بالنسبة لشبر الراب مارتو خلاها تجري في جورتو حقر نحقر اللحقر انت لحقرني اللي حقر حقارتو خد كان كابس اللوع كان جابس وخد كان نفس وعين اللبس جبان عفس وقلبك كان غفص وقروي جانس الوقت عكس البيتشي وانس وحبوا على السكس ودانت البنس وعيني نركز كل كان فكس حاولت نجم تشدني اقوى في القمه هي جامعه شمت فاتيستي جامتي هداني شبيب العالم لسرقت قدام بالرجل ملاقح بدني كلام كسمه جرتما في الدم حاولت تفهم لك كلامك وش مرة زاد ما رافك عدم تونس بالخير تودني ياو ياو تونس بالخير تودني تونس بالخير تودني سويق وزب وانا ما في باليش يا ماما. تطلع تعور في كحلة راك اول مرة تديك سويق برا خويا جوك على جو. نزيدوا ولا كيفية؟ زيد عصبه لا ما حب يطلع حد من قبيلة مش ما حب حبوا يطلع ما يدخلوش. يا بسم الله مول قروان رجل راب في الليفان توني زيد زان زين شعب مات في زين زين بطالة بالتي ان ولا عذب الوان في بلاد تتكلم مات بحية راس فلان مالش على الليسانس لو جيد ورحمة بالعيد نحرق التنمية خلي الشعب يعيش جيعان كيفنا وشكون ما فرحش بذيفنا انت نا هنا والنهضه تبرم في كيفنا مال البس الكومبا اضرب بالمطراك والبومب شبراكي تحيي خدم البومبا كدا براف سيد يزي شد فرنسي نايا كحلة يا دخل فيهم التران. والله باش نجيب السلعة نجيب الدنيا ظهر لي يا زلمة. اسمع ظهر لي ما عادش دخل حد نيكما. اسمع باش نعمل زكم interview اليوم باش نهبط زكم وذا على اليوتيوب. شبره وكحله هكا، ما فما حد ما تحبوش تطلعوا هاكا. نيك dédicace للقروان ولا نيك dédicace لرجال تونس؟ يا خويا اللي عنده freestyle يطلع يحكي على بلاده. يا وين رجال بنزرت وتطاوين وقفصه ومكسرين؟ يمشي عاد يخدموا لي يا ماما. سي قداش ما نمسي جا في طريقي ولا handicapé، غرت عليكم في ال domaine bébé désolé، niveau ك ما يسمح لكش باش توصل تفهم رابي. اي اي ديما هوني ما تبقرش، ما نظلمش face à face، شبر راجل ما يقدرش، ما نقدرش اللي يظلمني، ديما نقدم ما نوخرش، ما نكفرش، راسي عالي نحقر وما نتحقرش، راك ولدي ما تكبرش، نحارب بالراب التونسي. قداش من MC مات وحسبته من الماضي نكرازي، les jaloux فهم وحدك الحكاية، ما نحسبكش خاطر ما ماكش من مستوى. يا في الراب التونسي شاب راحت drapeau، برشا غابو شديت كرسي الكابو، رابي تسمعو تكونسوميه بالسيف، اعمل كيف شاب متربي ديما يفرح بالضيف. يا لطيف برشا حكاو عليا برشا مني غيرو، ذاك قديرو كنت روح في ال zéro ميلا تيرو، عيش الرعب motherfucker، شوف البلاكه تدخل للحومه بالموس تتبرا، كا انت ساكا انت ولاد القح، شبرا موجود انسى نهار باش تفرح، فاك ولاد السادسات يجي نهار ويبان الصح، كلامي يجرح هز يديك شش شبرا ربح الزح، بليد عليك في ال flow وال technique، شاور والديك خمسة نبر ومضموني جا نقريك، صغيرة عليك بابا في الراب نلعب بيك، هبط عينيك شبيك ما قل حياك يجرب بيك، كانت قوم تترفع في القاع دمك بلع تشيك براق والباع لزرو سكت قربع، الشاب راس ضم تلم تبكي دم، رابي ما يتسمعش رابي كل غبرة يتشم حشم، راني بوك شوف طريق الكل شوك لا يغروك، فما فرق يعرفون ويعرفوك، شوف ال look يا محروق ارجع لاصلك من انجو، لا بلا بلا سلم لي عدو دلحو، لا لا ما فكا ما عندي ما نقول عليك، قريب تتكربس فوق ال scène زعما تضحك في ال public تشبيك، درت الكل شبرا ما لقيتو له حل، رجع قبل يا كفار الراب سميني هو بلوى، سميني هو بلوى. ورحمة الله انت منيك معاك حكاية يا صاحبي، ورحمة الله انت منيك معاك حكاية قدام الرجال جملة. يعني كوما من وين يغني على خاطرك، انا منيك حكاية صاحبي ونهبط زكوما في فيديو على اليوتيوب. هيا مالا من الاخر سميهم من عند زبوبنا حاجة، انا وشبره من الاخر. ما قالها لي ماساجيانو قبيلة، ماساجيانو قال لي كحلة كانت تغني انت تنيكا في حيط، ها مش وين يغني نيكا شبره باش نيكو حكاية انا وياك عصبه للعالم. صاحبي عاد ونيكم ال vues صاحبي، وما نحط ما نجعلوش على زكوما. حاجة ما بعد ما قراتي بلاد متاع جوجو، شد الصف بلاش عياطي بلاد متاع جوجو، تخمم كيفاش تصدقاتي بلاد متاع جوجو، حومة اللي ضربوا الصباطي يعمل جوجو، حومة يكحل من البركون سلعة بحر على الكانون، لنا ما عناش افلام عنا حما سبيستون، عنا رجال عنا نساء أغنياء وبسطاء، عنا مسؤولية قدام ربي وعايشين أمارة، مش كي تمشي لل dentiste مش كي تحط ال fond de teint، système الكل الواحد وكراهبنا ديما plein، لنا درادات وتنتان بسياسة المساواة، كل كسب كيسات كل باسكل بالبيسكليت، مرة كروفيت مرة اومليت والضحكة ديما في الفم، المشوي عامل عجعاج في الفرحة كيسيل الدم، نحنا اللي تسمينا قدم في عهد الجيل الجديد، كنت تلعبها معايا بليد نجيك نتزحلق على الجليد، more of weed just what I need، طير لي فيهم معليش، دوش حك سنيك البس مليح ويجا شيخ بلاش، ضرب خنيفر مش رشيش، camarade مع الحناش، واذا نشعل فيك حريقة بالحماية ما تطفيش، شابراك الشبراشة ما يسمع كلام الكبير، مخو يرفع دوس وزير، مرمبي على شكسبير، علامات الساعة كثرت ما فماش أكثر من تفسير، حب نطير نعمل جوجو ونشوف العالم الصغير يا، ونشوف العالم الصغير يا. c'est bon يزي كاو يزيهم c'est bon باش تعدى ال open mic باسمك انت. هذه مزيان الضرب راه بالصباح. حتى ماما حتى حد يحب يطلع كان انت طلعت وتبارك الله على صاحبي. خلي يقعد لكم open mic نتاع الشبره الليلة. تحب تزيد. Welcome to the world of VIP. No sleep, no sleep. شابرا ندخل من الباب نخرج من الشباك بروندات فليب. BM X not جيب. تركيب. So جيب قدرت تقدر وادخل بدلال. bienvenue dans mon équipe، جيتها بحلال طالب راحة البال، غمزتني عنقتني ريحتها مفوحة، حبتني مفرحة، عمري ما ندوان واللي تفسد حياتي الله لا تربحها، وا الله لا تربحها، parce que toujours j'écoute les conseils de ma tante. قداش من مرة نشوف كورة نسطحها، j'adore la même énergie quand je chante، نغني لها tout le temps، زدني في ال son زيديكم c'est bon، زيد قوي في ال défense، الدنيا ركحها نشطحها نشنحها، كي تسخن عليها نحللها في ال fente، ونحللها في ال fente، بردها بال glaçons زيد aux amandes، نجح في حياتي ونحقق في حلم يتحقق كي تعمل في البنك compte، مشني méchant ولاني clochard، معلق زوز نجوم وباش نزيد star، عايش من صغري فايكينغ ردوني roi، باش نطلب local يجوني زوز ديار، ضحكه في الفم تعلمت احترم خمم ترجم وسيم هذا الاسم، ديما ابتسم ديما ابتسم ديما ابتسم ديما ضحكه في الفم صاحبي، وخليك énergie positive، حب الخير للعباد ونحي العصام العجلة اللي نحشيها لك في بلاصة اخرى. yeah. والله يعزكم الفيو، والله يا عم الفيو قسما بالله. هذه سبيطه سبيطه، انا قاعدين نتحركوا، و respect للناس الكل اللي يعملوا في موزيكا، وكما قلت انت مازالوا في بداياتهم، نشجعهم وحط في قلبك صاحبي توصل. واسمعني بالرسمي خاطر عندي برشا خدمة على قريب وبرشا جديد قاعد نلم في stock مزيان، donc لاي انسان يحب يتبع جديدي وكل شيء تلقاه وكا اسمي وسيم الشامخي، تو نخلي commentaire معنا بعد، sinon تو نهبط زاد شوية اخرى فيديو. هبطت انا راني على ال groupe تاع الوي وهبطت ال teaser نتاع الكليب نتاعي الجديد. ايه في الوي مش كيما تدخل لوحدك كيما تدخل مع كحلة، ماك تعرف ولا ماك تعرف تونس هذيك هي. sinon انا قاعدين نعملوا في موزيكا، نخدموا بالسياسة. بكري بركة كتبت هيك كراسة قدامي. قال لك شنو القزقز؟ قال لك اسمع يسال فيك علي القزقز جي، قال لك شنو ال chaîne YouTube نتاعك؟ رد بالك يخوف راه جي راه. ال chaîne YouTube شابرة، bon وسيم شابرة، اما كنت تشرشي على اليوتيوب شابرة يطلعوا لك الخدمة نتاعي كل شيء. احلى شبره خويا، ظهر فما شكون يحب يطلع ظهر لي. هاي مرحبا، خلي يطلعوا الناس الكل. هاي خويا، هاي محمد مروان عرفاوي، هاي برا خويا شبره يا عم بوك الزين صاحبي، ياك معانا خويا. احلى peace للناس، انا معاكم، ما يكملوا على رواحكم صعبوش. مريق الماما خويا، مريق بابا، عايش خويا. والله زين عايش بابا. تليفون بالعرس صاحبي. La suite smartphone. Rising. Rising. La famille. نصيحة الله راهو يتفرج هكا. نحكي في لغة يفهموني، ما نحبش خويا تصورني شرطة. سلام، bonne continuation شبرة. رضوان اش قال لك فيها رضوان؟ بارك الله عليها. محمد ما نجمش تطلع خويا. محمد مروان العرفاوي. تليفون بالعرض. حتى ذا جاي معنا راه فما سمعت لغة اللي جاي معنا باذن الله. اشرف يا غالي، عايشك يا سمويل. يا محمد عاد. اللابو، هاي اللابو، يا لابو تطلع تسمع تطلع تغني خويا. باهي باهي يا صديق، يا صدقي باهي، مريقل خويا، مريقل بابا. محمد العرفاوي التليفون بالعرض ما اسود، سكر التليفون عاود حل. محمد العرفاوي خويا. هاي اللابو، هاي انت من غير لابو وحدك. قضية زبي جاكم على جو. وينك يا مسكين؟ انت علي وينك؟ انت علي عاد، انت علي وينك الدنيا عاد؟ اوه فلمسة جاء وعلى الزبي جيتكم علينا. سيء. لا ابو حمد سكر تليفون عاود حل خويا. الحمد لله غازي عايشك. سيء يمشي عاد يا معلم. محمد عرفاوي سكر التليفون عاود حل ماما. محمد عرفاوي سكر التليفون عاود حل ساعة. خاطر باش تقعد تبعث راه ما نجمش ن accepter. هي عندك connexion خايبة، ما نعرفش شنو الحكاية. هيا دالي يمشي دالي عاد. محمد ما عادش تقول لي هاو سكر تليفون عاود حل بابا. انت اللي قلنا عبد خالي تحكي لي عارف ام تليفون بالعرض accepter، حط تليفون بالعرض. يا عمر وينه؟ عاشك يا حسام، عاش خويا يا bro. bro احلى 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 لب واحلى رجال جابس. عايش صاحبي الغول، شنو الجو؟ احلى جو صاحبي. دنيا manque صاحبي، live manque موزيكا صاحبي. عاد هبطت لهم البوم اني déjà. اي سمعنا حاجة من الالبوم، مش عارف ما تعبدناش من جديد، اعطينا من القديم. من القديم باهي صاحبي. non من الالبوم اللي هبطته، من الالبوم اللي هبطته. من الالبوم اللي هبطته باهي freestyle. فيش track فيوش track old school حكاية في حاجة old school في. سمعني حويجه old school صاحبي، تعرفني نموت على old school انا. احلى لب واحلى رجل جامد. من غير instru، من غير instru، ديما غني من غير instru تعرفني. تنجح. OK. جينا في عالم ثالث، بلاد دعارة وجنس ثالث، بلاد تحب الوبنة تضوي كان على البراني، لهنا تقطيع شفايف وبنات تعري في ال live، حقيقة ومانيش خايف، و fuck اللي عاداني، fuck العالم باللي فيه، العباد اللي تحشي فيه، عندي سنين نمطفيه وما شايفوه قدامي، عالمكم خرافي زيد طحينكم ما هو وافي، انا راسي بين كتافي، نعرف نوزن كلامي، عنده جيعة في قلبي ما ندزش بيها كتافي، نعرف هو طافي بايع روحه هو بال money، ما ضروني كي سابوني، قولهم ما ينسوني، انا حقيقة بين عيوني والعالم هذا علماني، حبو مونتانا توني وهيدو غادي ماسوني، عادي نبدل دبلومي نولي هتلر الماني، ناكل الاحذر وما عندناش سوشي، عندي ثقة في منتوجي، fuck المخ المبوشي. fuck المخ المبوشي صاحبي. مادام عندك يا صاحبي عندك ثقة في منتوجك صاحبي، fuck المخ عندي ثقة في منتوجي صاحبي. اي مادام عندك ثقة في منتوجك fuck المخ المبوشي صاحبي. افادو لغة plomberie هذه. تعرف لي ديما نطلع على خاطرك صاحبي كحل. ياخذ بخاطرك خويا، على خاطر الرجال قاعد. فما هكا الرجال كلها قلوب وضحك والله مصلي على النبي شيخه. non فما برشا ولاد يحبوا يطلعوا، ما ظهر لي مازالوا جدد، نحسهم فما برشا عباد مازالوا جدد في groupe الويو، ما يعرفوش هكا لغة التليفون. كلهم يعملوا التليفون horizontal rotation، ما نعرفش بالفرنسيه كيف rotation الدنيا. ايش تو تعدت ça va مع اني normal. فما واحد عادتي صاحبي قديم في ال domaine تاع قتلها. قديم اللايفات الكل déjà حاضر صح. غرغبت شوية ال période هذه بحكم زدت كي جيت للبلاد عاد والعباد تستضيف فيا كل مرة يستدعاني واحد مساكين كثر خيرهم والله. نشوف فيك من اوتيل لاوتيل ومن بلاصة لبلاصه ومن concert ل concert، تبارك الله على صاحبي تخدم وترفس حتى في فرنسا حطوا لك الغنية نتاعك الاخرانية في فرنسا ويدور بيك الراجل على والله فرحين بينا الرجال والله كثر خيرهم صاحبي والله. حلوة صاحبي تنجح هكاك اخويا، الرجال تبدا بالوحدة بالوحدة. ليه شوي شوي، ما الموزيكا بحر صاحبي، وحنا ديما نبقوا قطرة في بحر، واللي تعجب الموزيكا كل واحد يخدم على روحه صاحبي. عبدو يا معذبة. هذا صاحبي شفت سامويل مبروك، هذا مزاودي راه، كان تحب تطلع يغني لك. ديما موجود، ديما موجود سامويل، ديما موجود معنا. سويت صاحبي والله برافو راه. ايه خلينا نشوفوا الصحراوي بالله، قال لك عندي كنزه موزيكا ودنيا وعالم. Oui هذا ولد حومتي طار قدري، او dédicace طار قدري بالله الناس الكل. عايش وصاحبي كحلة واحلى جوره، واني قاعد لنصيرك في ال chaîne بتاعك، الناس كل نحب الناس كل صاحبي كحلة TV. انا اسمع عملها للروحي وللرجال نتاع الوي ولاصحابي وحبابي معناها. لا لا كل حاجة بلاصتها صاحبي كحلة، انت تخدم على روحك تعملوا في لايفات وجو. يا ودي فيها اللي يحب ي partage فيها نحسهم حاشمين باش يبارتاجيو. انا عملت live مرة مع الرادي 1900 يتفرجوا، 1900. ما شاء الله. كي هبطت على اليوتيوب عامله 1000 vues في الشهر. عاش تحكم على الشعب وعلى العباد، عباد حتى مش تبارتاجي يقول لك لا يولي يعمل برشا vues وبرشا. انا عملها لروحي، وانا برشا رجال في ال open mic عرفت بعضها وقابلت بعضها وبرشا عباد نجحت. يعني نشجع في ال génération ونشجع في الرجال اللي يحب يبارتاجي، اللي يحب يدخل في ال groupe، اللي يحب يدخل على كحلة تي في يدخل، ما يعينوش اموره وربي معاه. اما كي باش نهبط موزيكا اللي ما بارتاجيهاش انا نحكي معاهم بعد. اما لا هو بعد كي نهبط موزيكا كل مرة نخطف لهم راجل من الرجال وما بارتاجيوش ونجيب لهم كحلين ولغة امريكا وزبي، وقتها نولي نكرز على الشعب التونسي برشا. اما تو خليني كل حاله. انا عندي فيك ثقة من ناحية هيك صاحبي، عارفك. تشرفنا صاحبي على الصعيد العالمي من امريكا لمراكش. قال الراجل لا غالب تونس ولا تمشي كان بالكلاش، الراجل ولا يتقاس بال vues يعني بول vues. انا على الاقل نعمله في ال vues، انا في ال vues نعمله في ال vues، الحمد لله يا ربي خرجنا لاباس. طلع بكري طلع معك سنايبر ام سي، سنايبر ام سي، ام سي سنايبر. يا هو بدلوا سنايبر ام سي خاطر بدل اليوتيوب ال chaîne نتاعو. اي ايمن احكي على ال vues وكيفاش الرابرات تتقاس بال vues وكل. مازال ماستازيانو تحكي برشا على ال vues زاد. عندي صاحبي فوزي، كان تعرفوا فوزي. انا جايك خويا بشير، انا جايك خويا بشير بالله، بالصحراوي بشير من قبليك هو مسكين يبعث ويعاود. اي هذا فوزي العودي عنده ديو مع سنايبر ام سي ان شاء الله على قريب. تو نطلعوا لك live ويغني لك في ال live. صوته واحد صاحبي ما شاء الله عليه، صوته طاير. نطلعوه بالله صاحبي. باهي صاحبي كحلة، هاني معاكم ما زلت في ال live. يعني باهي بريق الخويا، يسترك يا غالي، يسترك. عاش خويا بابا، عاشك. بنيتو المو يا كحلة، نستنى نمشي ولا نمشي. هاي يا خويا، هاي حط تليفونك بالعرض وقت الدنيا عندك خويا. صحراوي بشير وريهمنا خويا 15 سنة موزيكا، ورينا سمعنا حويجة old school تديك في الراس. ترى تونس حبس في مخاخم ويا سلوم اخويا. هاي كحلة حط هكا في ايدك خويا، اللعبة عندك خويا. يا حط تليفون بالعرض عاد صاحبي، حط تليفون بالعرض باش يمشي لك راهو. كحلة واخيرا يا كحلة. لا خير من عندك انت صاحبي، ولا كنت دخلت. واخيرا. ça va بابا. صح. هاي ورينا يا حوته، ورينا ال expérience نتاع 15 سنة يا خويا. سمعنا حاجة old school، نحبك تدخلنا في حيط، شنعنا خويا. شنو حوالك الساعة؟ احلى جو خويا. استنى الساعة يا ودي، استنى شنو حوالك؟ مش باش نغني لك old school الساعة، شنو حوالك انت قبل كل شيء؟ انت شنو حوالك خويا؟ الحمد لله خويا، الحمد لله. صاحبي في بالك اللي انا نحبك ياسر خويا. ربي يستر خويا، ربي يدوم. قسما بالله. عايش خويا غالي. والله نحبك بالكدا بالكدا ونحترمك بالكدا بالكدا على خاطرك ذواق. ربي يكثر من امثالك عشير. والله العظيم نعزك معزة كبيرة ياسر، انت انسان ذواق خويا. عايش خويا غالي، ربي يفضلك. وكبرت في عيني ياسر كي جبت الرادي، شفت كي جبت الرادي ياسر خويا كبرت في عيني صراحة. يا ودي دللنا على رجال وهم رجال بطبيعتهم وطلعوا معنا. كمل صاحبي في اللي تعمل فيه والله العظيم. عايش خويا. كمل في اللي تعمل فيه. عايش خويا غالي. انا خويا انا نفرح بالرجال. على خاطر العفسة اللي تعمل فيها انت، ريت العفسة اللي تعمل فيها انت هذيا ما عملها حتى حد. صحراوي بشير connexion قصت عنده، نستناو. C'est bon. هاي بابا نعملوا. عنده connexion. خرج وحده، انا ما خرجت حتى حد. رفيق في الفن اسطورة مازلت مكمل، احكي في الفن عارف روحي علاش نعمل، نحكي في حكم مانيش في العباد نهمل، نولي اقوى الدم لو كان جد خمامي سم. كنا نحبوك، عايش يا حبوب عايش. ايوه حوزة في الشيبة الدنيا حفلها يا قحبه، انا نحاول. ديكلاين. باش نعاود لك يا بشير. C'est bon، connexion عندك خايبة، تقص وترجع صح. مش مشكلة مش مشكلة. كل يوم نحاسب روحي صغري تعدى بين زناقي، كل يوم نحاسب روحي صغري هارب بيا ماشي، سامحني بابا ولدك حل الحالي ماني لاقي، سامحني يوم نعوض لك فرحة العمر الباقي، مشيت بنية شكون اللي يعرف أحوالي، طول التفكير حالف من موت الزوالي، بتبعتي نحارب وحدي ما نخزر التالي، انتوما ديما اللوطة وانا ديما في العلالي، حبوني انتي حمانونا مانونا مانونا، لغة تحتي ما تديرو والو، صحراوي ولد حوم باوي اخو، ما غير مزية صحة صحة شوي سولو، نعيش في بلاد فو نسكن في حومة، جات حكومة جاو شالونا شالونا. وتنا بعثها لك صاحبي، هذه كليب تتفرج فيها اخوي. تحب نقول لك حاجة، تحب نقول لك شكون اللي يتفرج فيك؟ عندك حكاية اخرى old school، حكاية كاسحه. علاه يتفرج فيا سيف بليد دوغ؟ خاطر dédicace سيف بليد دوغ، و dédicace اعلى سيف بليد دوغ اللي هو قريب وهو كلابي بيجي على قريب. اما نحبك مادام هو يتفرج اعطيني حاجة قارحه صاحبي توجع في القلب. انا سيف راهو، اسمعني، انا سيف راهو صاحبي وخويا وعزيز عليا، فهمت كيفاش؟ ربي يفضله لنا، انا ما نقولكش ربي يفضله لك، ربي يفضله لنا. كل ذاك ربي يفضله لنا. افرح لي بيه، افرح لي خاطر سيف، يعني في خاطر سيف معناتها هذيا، في خاطر سيف خونا وخاطر رضوان خويا انا. امشي لي خويا مريكل ولا مريكل خويا. نعرف حظي zéro، نحب نبدل الطريقة، مانيش باش نبطل حتى نعرف الحقيقة، نشوف في بلاد توخر حريقة ورا حريقة، وباللي ال TV تزين أكبر كذبة وتوفيقة، كي نتفرج في ال TV نسخاير روحي كوبي، وكي نهبط للشارع خون باش نحس بروحي ثيوبي، وضعي يلزك فقري يدزك والبوليس يهزك. dédicace ربي معاكم خويا كحلوش، وإن شاء الله خويا نتقابلوا في ساعة سعيدة يا بابا يا غالي. باهي خويا عم بوك زين ويرحم والديك خويا، ربي يفضلك يا غالي، وراني نحبك يا صاحبي. 55 عليك، واصل واصل في اللي تعمل فيه يا خويا. انا مريقل يا عم بوك زين صاحبي، وعلى خاطر ربي معاك. عايش خويا، مريقل يا خويا، عايشك عايش خويا. بابا تشاو. Black motherfucker. هاي عثمان. عاش يا دب. شوية وقت ولازم تجي سلامي وشات الفاير عديها لك بمزاجي كان عشت ورايح والخاص البنان اغلى منكم المبدع مانيش منكم نعرف الرجال مانيش بشر الميزان يا مصيبة جيت لحكم نقعدوا على صبة بورقيبة ونطحنا بزيدي بالله تليفون بالعرض ولاد، بالله اللي حاب يطلع live بالله تليفون بالعرض ولاد ماشي. السلام عليكم الناس الكل. وعليكم السلام. هاك سمرت صاحبي، سكرت تليفون عاود حليت ولا شو عملت؟ بالسيف هكا تخنقت باش خدمت. ايه الحمد لله، المهم كي خطفت بركة صاحبي. والله كيف خطفت، هيا freestyle على time شعب الويب الكل. على ظهري ما تطلعش من غير مولايا ما نركعش، فيروس خايب ما نسمعش، كلمنا معيني نهار النعش، انت الفيش اللي ما قنعش، فلوك مغبر ما تلمعش، باقي تتجبر ما تخشعش، سو كل واحد وتريقو، انا اللي نشيح ريقو، داخل امسيز الفريقو، رابكم لي مانتيقو، فاكن تكنستي فيقو، نقلقل بيجي فيقو، نزلزل باجاجي هبل، نسمع كبيرة تتخبل، عروق مخك نغبل، نسبيلك سيراتونين عناش مدين دين عنا اللي شمر على دين عنا اللي جمر بين العينين عنا اللي يتخمر بساترين بقرب فيلك جمعتين فمش ما تفهم حرف هوني ناس ولاد فوتانا صرف مهما كان الظرف ما نهبط خشمي لاني ماذا فك نعرف تخميم يعمل التهاب ذيب في مخي مية النبت تسكر نخلع اكبر باب ونصنع روحي فرصة من اللي صغير درسة في الدومين عرسة شوية لهوة وحرسة نهبط لقشة من لوزون فلو اختر من الامازون شيطاني واسي فيا قال لي رد بالك من تونس ناس اللي دايرة بيا باقي تنافق وتتنومس وحدي شاد ثنايا معايا ربي مش يحورس عينيا الهيه super power كيما يونس like savage بارت راب المحيطات سومالي ما نقز في so blessed like يا محمد علي حالك مشكي حالي مشكي مال في عيني حالي be proud بابا يا غالي الناس الكل تعود في قويلي دنيا اللي صعبت الموت اللي قربت العروق اللي شربت الناس اللي ضربت انتقلت وفادت لفلحت لقدت خيوط اللي نربت نخمم نحربت نتذكر نستنبت في فكري نتخبط متاني نتلبط دغري ونشدد حلمت ونبدل لقم ونسد وقت اللي حياتك راهن حد عليك ما راهن جروح محلولة بريش مراهم مال بروف ذا مرونج وتو تراهم وين نبي ميكن دراهم سيلف ميد وحد ما ساهم لوك ات يو وجهك عظم وانتي باقي عليا تعظم فاك يور اير والساهر كظم كان في الفوضى شعب منظم. يعطيك الصحة محمد مروان. عايش خويا عايش. يعطيك الصحة صاحبي فلوس شباب ياسر تبارك الله على خويا. عايش. معلم خويا تبارك الله عليك. شوفوا اللي من بعدك صاحبي. شكون باش نحطو شكون باش نحطو شكون باش نحطو سايب كان. مريض الحوال. شوفوا اللي من بعدك خويا يرحم والديك يا محمد مروان خويا يعطيك الصحة بابا. عاش خويا عاش بابا. اللي من بعد واي. dédicace MC حبوب. احلى. ثاني احلى كحلة. ça va؟ ثاني غالي لاباس. السلام عليكم الناس الكل. وعليكم السلام، ça va اخويا؟ والله الحمد لله يا ربي خويا. اسمع، نحبك pro عاد صاحبي. لا كاكا ديما موجود احنا. Dédicace ليك ورجال جاب الجملة صاحبي. تفضل خويا. شكون اخر مرة عفيت انت وياه في restaurant؟ شو اسمه هذاك؟ دالي بن جمعة. محمد علي بن جمعة. دالي بن جمعة، اي هو اسمه دالي بن جمعة في الراب. علاش؟ يا اخي في الراب، يا اخي هو صار rappeur. اي مغني راب هو. مغني راب. كان يغني قبل. شكون قال لك محمد علي بن جمعة rappeur؟ يا سيدي هذاك، هذا نقول لك يا سيدي عندي تاريخ معاه. هذاك جي مرة هو هاي هات كان سيف شو اسمه بلاي دوغ موجود، يقول لك جيت غادي رقصت وغنيت. تعرف بلاي دوغ؟ ما نعرفوش بلاي دوغ اللي شو اسمه، بلاي دوغ اللي غنى مع اوجي. ما نعرفوش، اما يعجبني غنية بركة، ما نعرفوش. المهم بلاي دوغ ومعاه اوجي وقتها جو الجابس، غنيت وقتها على جابس يعني في الحفلة متاعهم. يا حسرة. حفلة متاع شكون؟ بلاي دوغ وشكون؟ جو groupe كامل ما نعرفهمش وقتها. نعرف تنقول لك، نعرف هو دالي بن جمع، وعرفت بلاي دوغ، وعرفت اوجي. جو وقتها اوجي اللي عايش ايطاليا. معناها لما جو عملوا لما وقتها. اي خويا جو موتوات وجو ملا جو ما صارش وقتها. جو عن موتوات وقتها جو. والله جو عالمي عملوه. نعم صلي عليك. جو العشية هم على الموتوات وواحد، والله جو مش normal. الشناوية وقتها جابوه. جو على الموتورات يا حسن. اي لا سميك هم في جابس معناها كيجو هم كيجو جو على الموتوات. والله جو مش normal. في بالي قلت يجيو على الموتورات. اي جو على الموتوات وقت. صح الناس الكل، صح يا بهين صح. اسمع ذي يا خويا راهي لغة pro تهبط على اليوتيوب وماك تعرف. اعطيني خويا freestyle شباب، كان فما حاجة في جديد، كان فما حاجة في ال old school، في ال new school. ما نعرفش ايش عندك بالضبط في اي راب. كان عندك l'instru حاضر، حط لنا l'instru خويا واعطينا freestyle، ونحبك pro كيما حكيت معاك. عندك الموزيكا ولا ما عندكش؟ لا الموزيكا من عندك انت خويا. يا خويا ان شاء الله. المشكلة الموزيكا لحظة هاني جيتك انا، خاطر ساعة كي نبدا نحكي انا وحد ما تمشيش الموزيكا. لحظة ترى. حبوب ظهر لي قص من عندك خويا connexion. قص من عندك خويا الغالي connexion. مش من عند عبد الله، قص من عندك بابا. على فكرة الراجل لو طلعت باش يطلع معانا باش يغني freestyle مش باش نضحك راهو، ولا انتوما ولا العباد الكل. راه طلعناه باش يعمل freestyle ويخرج على روحه كرجال جملة. راه رجال كل كيف كيف يعني يا خويا. اي انسان عنده يحب يغني يحب يطلع، مادام انسان وصل بعرفه يحب يطلع في ال live راني نطلعه يغني يعمل freestyle نتاعو وربي معاه ونحن نعطيه النقط. اما امورنا مش نطلعوا راجل باش نضحكوا عليه، تبدا امورنا واضحة الناس الكل. ما يقروا حد يا ابو حميد يا كحلة، حطه في راس. خويا كحلة تعرف جيمس تايم. ما نعرفوش صح. نضال وين نضال؟ سامحني كحلة، تحب انا اشتري قلت من لك ما عندي خويا؟ يمشيش. هات تحب عمل لي اشتري من عندي؟ استري، هي ما باهي. سمعك حاجة في الستايل، في ستايل صغير مش كبير. تحب اشتري ايش راب؟ كسر تحب ولا trap؟ ايش تحب old school؟ ايش تحب hip hop؟ ايش تحب بالضبط؟ ثم trap، trap متاع تو. هي هاي هاني طلعت يا سمحي. هاني برشا ناس ما يعرفونيش، ديما تغنيني. c'est bon هكا. باهي الموسيقى ما شاء الله. يا okay wow دنيا، ياه قال لك الدنيا للغنية، ياه ما تحسبهاش صاحبي بالمال، صيب عليك ما تعيش على المحال، عليك عيش قلبك الرجال، ما على بالك شو في الدنيا عيش صاحبي ما تعيش، ما على باليش في هذه الدنيا okay بهذا زماني، وما على بالي صاحبي كيفاش عايش، ما على باليش مخي ما طايش okay في الزمان غريب، ما على بالي شو في الدنيا وما شبت والي، كينا وقلنا جنب وصلنا لكن كلامنا هيك سمعنا okay ديما ربنا ديما موجود، عمره صاحبي عمره ما يموت، ربي الجابسي ديما موجود، والله في هالبلاد ما على بالناش كي عندنا هاكي ما عندناش بلاد عربي ما على بالنا، شوف الدنيا كيف تحلانا بالموسيقى وديما شيخين okay wow هذا جونا، والله ما على بالنا ما على باليش مخي طايش okay في الزمن هذايا، ما على بالي بالدنيا رواية ونحكي صاحبي هذه الحكاية، ايضا يقولوا لي ويني ما على بالي ديما شيخ هاني رقم السياسي وما على بالي شوف الدنيا كيف مش بتوالي كلنا وقالنا دامي شوف الدنيا وعايش okay عايش جوي بين زماني وما على بالي، شوف الدنيا وديما راني شايخ هاني، احيانا يقولوا لي وما على بالي ما تهمنيش يا خوت الدنيا هذه تحلالي، بالموسيقى ديما شايخ ما على باليش وديما دايخ، كيف الدنيا ديما شايخ ونايخ وما على بالي، عارف برشا عباد حجرتني والله ما على بالي okay ديما كلامي وديما مسمع صاحبي الموسيقى مجلع، والله ما على بالي ديما مشنع يا دنيا وما على بالي okay بالدنيا wow سوي هذا hip hop في الدنيا باش نقول stop ديما لقدام الرخ لا وما على بالي يا شوف الدنيا كيف تحلالي يا فرانك يا وما على بالي شوف لي عايش هاني يا كيف الزمان غريب ما على بالي وعيش عجيب يا دنيا قولوا لي في الزمان والدنيا تحلالي موزيكتي وعايش جوي والله ديما مضوي okay يا في قلبي في لساني ونحكي كيف نعبر وما على بالي بالناس تتنبر تحكي صاحبي كلام ولا ما على بالي ما نبدلش ستامي هو بالرجلة ديما عايشين والنية صافية ديما موجودة امشي صافي وكي الوقت ما على بالك الدنيا هذية انا اعرف ان الدنيا توفى فك علي خطاني يا wow يا dédicace الناس الكل ياو حبوب يا ثاني قحل. ولا عندك فما كلام قريب لبعضه برشا، ماكش ماشي مع ال rythme comme il faut، ما تبارك الله عليك ماكش خايب صح. ما هو مش واضح ياسر الموسيقى علاش جيت واضحة لك علاش انا حبيت، انا عمري ما نحط instru، اول مرة نحط instru معناها. اما مرة جاي خوك تطلع معنا، مرة جاي خوك تطلع معنا مرحبا بخويا، اطلع ما جيب ال instru نتاعك معاك فهمني، حط PC ولا iPad ولا تليفون اخر خويا، ومرحبا بخويا الغالي. الله يبارك لك يا سمح يا احلى رشيد جابس واحلى حبوب خويا، وحتى انت احلى كحلة يا خوي. ربي يفضلك. اما بربي يقول منين انت بربي؟ منين انت؟ نحكيو في ال privé حبوب، تنحكيو في ال privé من بعد. سامحني. سمع خويا مريق جوك احلى جو. احلى حبوب. الله يرحم رجال قبل الجملة خويا. الله ياخذ بخاطركم يا سمح يا باهي. عاشكم. وهاني معاكم خويا. مرحبا بخويا، مرحبا بيك. مروان يحب يرجع ما عندوش كاميرا. مروان الولاد ما عندوش كاميرا. مروان ريت ما يرجعش. مش زيكتو اما كحلة سمعته عنده اما مازال جديد ويتحسن. ربي يعينه، ما دام مغروم بالراب خليه يغني عادي. يا كحلة بالله ال live نتاع الرادي هبطوا في chaîne يوتيوب ولا هبط صاحبي، تدخل على كحلة تي في تلقاه موجود الكليب نتاع الرادي. نجموا نحكموا عليه كيما هكا. احلى كحلة نحكم على روحك خويا. هو طالع، هو مادام تجرأ انه طلع في live باش يعمل freestyle، احكم على روحك خويا. المهم بالقدر وكاو. يحييك يا حبوب. بالنسبة لتو ما عادش عندي حتى في، ما عادش عندي حتى حد يحب يطلع، فهمني خويا. يعطيكم الصحة وان شاء الله اللي تكون زينة الناس الكل. بربي بنيك راجل حتى niveau طايح نتاعو بنيك. تباني ما تحكي معايا انا ما جو، خاطر انا ما عمري ما نحكي الرجال صاحبي. كحلة تي في صاحبي، تدخل كحلة تي في بالهاش كحلة كحلة تي في تلقى ال live نتاع الراديو جو كحلة جو. تنهبطوا انا بعد في اخر ال live هذا تنهبط لكم كحلة تي في ان شاء الله. كملوا مع اللبو، راني نكمل مع اللبو خويا. كيف فما حويجه اخرى ومن بعد نسكر راني الاولاد. خاطر ال charge تاعو déjà حطيت ال charge باش يطلع. عايش صاحبي، عايش كثير معلم، عايش خويا. ربي يبقى عليك الستر كيما يقول شبيح. صاحب بلاترون نورنا خويا كحلة. تفرجتي في لا تفرجتي ريان القلعة يا خونا ريان، عشيرنا ريان. يا لب وراه مش ماشي الدنيا. عندك connexion ممكن خايبة. اشوف عمر تو، عمر باشا. اوه انا خليتها في ال instru. Yeah. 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 ناري على الشباب اليوم بالراب وانا مغروم، دسيتيني في البحر وانا ما نعرفش نعوم. Yeah. الفقر والمزارة في الدنيا هذا المداف، واللي شاف كل شيء. ما تحب العين تشوف الاحوال والظروف والعبد المجاهد ودي اي كلام في الوذن ولا تل اي ام، والفقر ليه طعم والعبد نحط قلنا ما عشب لك وين الكيس باش تكمل كلمة جستيس. مش دي يعطيكم الهم يسير للعباد نيجا ماسك الشيطان وكياس كياس الحرام وعشو عشت الغاب وما فماش يفرق بين السوس والغاب وكحله ما يهاب. واللي قالوا الكتاب باش تسال سؤال كبير فيه المخ حير، وشكون يواسي العباد اللي قاسي قاسي من الدمار ومن هزان العبار عبارس اللي هما في العبد المرمي لا ام لا بو لا خو لا صاحب نيجا. يه يو surprise ها شباب مان نيجا. صحيح بالفلوس تعيش لاباس، برتاع ما تنجمش تهرب من كلام الناس يو. وبعد عوام عرفت قيمة هالكلام، هالكلام صحيح ما يهزش الريح، يبقى رن في اللوذن كحكاية كحلة. والفن فن تعاروا بيه مش نتاعنا ومش مكروه، لكن عنا ما زيدوه نيجا. Yeah that's what I'm talking about my nigga. Shout out for all my niggas in Tunisia. Shout out for everybody, for all the open mic, all the rappers in Tunisia. Shout out for everybody. Max Nation. Hasta la vista كحلة كي كرسينا حبيتنا. Yo my niggas, good night everybody. Ciao ciao. Yeah. Take note.